بسم الله. ده الفيديو السادس من سلسلة كلينيكال سينس اللي بنشرح فيها كتاب كوميونيتي فارماسي. النهاردة ان شاء الله هنبدأ في الشابتر التاني اللي هو الريسبيراتوري سيستم، وهناخد اول سيمبتوم فيه اللي هي القف، وتحديدا الدياجنوزس. قبل ما ابدأ في القف حابب اقول الفكرة العامة للشابتر وهنمشي فيه ازاي مع بعض. زي ما احنا شايفين كده في كل شابتر بيكلمنا الاول عن حاجة اسمها الباك جراوند اللي هو الاناتومي والفسيولوجي بتوع الشابتر ده. هنعمل فيه ايه؟ ده هنفتح الكتاب نقرأه، بعد كده نفتح اليوتيوب نكتب ريسبيراتوري سيستم اناتومي، ريسبيراتوري سيستم فيسيولوجي، وهنلاقي فيديوهات جميلة جدا. تاني حاجة بيكلمنا عن الهيستوري والاكزامينيشن بتوع السيستم ده. انا طبعا كنت عملت محاضرة في الهيستوري والاكزامينيشن في اول المحاضرات، فمش هعيد الكلام تاني، لكن ممكن مع كل سيمتوم اقول بعض النقط المضيئة في الهيستوري والاكزامينيشن. تمام. بعد كده هجيب السيمتوم بتاع الشابتر ويتكلم عنها واحدة واحدة. ودي ميزة في الكتاب ده ان هو مترتب سيمتوم مش ديزيز، لان المريض هيجي يقول لي انا بكح، لكن مش هيجي يقول لي انا بكح عشان انا عندي حساسية على صدري، او عشان انا عندي جلد عامل لي كح، او عشان انا عندي تي بي عامل لي كح. طيب نبدأ بقى في القف. اول حاجة هنقول باك جراوند كده سريع عن القف، بعد كده هنقول الامراض اللي بتعمل القف حسب الشهرة، بعد كده هنقول ريد فلاجز اللي لو لقيناها لازم نحول المريض بسرعة للطبيب، بعد كده هنقول الالجوريزم اللي نمشي عليه واحنا بنتعامل مع مريض قف، واخر حاجه التريتمنت هيبقى الفيديو الجاي باذن الله. اول حاجه الباك جراوند. هنا بيقول لنا ان امراض الريسبيراتوري سيستم اغلبها امراض ماينور وسيلف ليميتنج، يعني امراض بسيطه وبتخف لوحدها، لكن ممكن تعمل morbidity and mortality، يعني ممكن تعمل مصيبه للعيان او ممكن حتى تموت العيان. عشان كده بنقول اهم خطوة انك تشخص المريض وتتأكد انه ما عندوش مرض يعمل له موربيديتي ولا مورتاليتي. عملت الخطوة دي، بعد كده اديله اي حاجة، اديله بقى سوائل دافية، اديله دواء كحة، متديلوش حاجة خالص، هو سيلف ليميتنج وهيخف لوحده. طيب نتكلم شوية عن القف. بيقول لنا ان القف دي ديفنسيف ميكانيزم، بمعنى وسيلة دفاعية الجسم بيستخدمها. ازاي؟ لو انت بتاكل او بتشرب ونقطة المية دخلت مجرى الهواء، ايه اللي بيحصل؟ بتلاقي نفسك بدأت تكح او شرقت. الكحة ديت فايدتها ان هي تطرد اي حاجة في مجرى الهواء، تطرده بره على طول. طيب الكحة دي بتحصل ازاي؟ احنا عندنا الفارنكس واللارنكس والتراكية والبرونكاي فيهم حاجة اسمها ريسبتور او مستقبلات. المستقبلات دي بتحس 3 حاجات. اول حاجة ميكانيكال زي نقطة المية مثلا او حتى البلغم. تاني حاجة ثيرمال، بنشوف ناس لما يطلعوا في البرد او التكييف تلاقيهم بدأوا يكحوا. تالت حاجة irritant، سواء الإيريتنت دوت جاي من بره او جاي من جوه. من بره زي الناس مثلا اللي عندهم حساسية من حبوب اللقاح او الروايح او الدخان او الكلام ده. من جوه زي الناس اللي عندهم جرد اللي هو ارتجاع في المريء. الاتش سي ال طبعا ده حاجة إيريتنت جدا. بالمناسبة تشخيص ان الجرد هو سبب القف ده شيء صعب جدا. الناس متخيلة ان هو يسأل العيان يقول له يا حاج انت عندك حموضة وحرقان كده بيطلع على صدرك، فالعيان يقول له اه، يقول له ايه ده اللي عامل لك كح. لا، العيان مش هيبقى عنده اصلا اعراض الجرد، بس بيكح وسبب الكحة دي هي الجرد. ازاي بقى؟ يعني بيبقى حاجات بسيطة خالص، جزيئات بسيطة خالص من حمض ال HCl بتطير كده وبتعمل ايه؟ تعمل irritation، لكن ما بتعملش اعراض الجرد. نيجي بقى للكلام المهم. بيقولك الكحة بتقسم لحاجتين، برودكتيف قف ونان برودكتيف قف، اللي هو كحة ببلغم ولا كحة ناشفة. وبيقول لك خد بالك ساعات المريض تسأله السؤال ده يقول لك انا ما مطلعش بلغم بس حاسس بالبلغم في صدري، في الحالة دي احنا بنعتبرها برودكتيف قف. تمام. السؤال بقى الاهم وده اول سؤال بنسأله، الكحة دي بقى لها قد ايه؟ عشان بناء على المدة بنحدد هل هي اكيوت ولا سب اكيوت ولا كرونيك. لو اقل من 3 اسابيع دي اكيوت، اكبر من 8 اسابيع دي كرونيك، ما بين 3 و8 دي سب اكيوت. بالنسبه لي كصيدلي او كطالب طب انا بتعامل مع الاكيوت قف بس اللي هي اقل من 3 اسابيع. لو زاد عن 3 اسابيع على طول بيتحول للدكتور. تمام. بيقولوا في حاجه اسمها قاعده الثلاثه. 3 دايز ده احنا كده بنتكلم في ايه؟ في فيرال قف، يعني نقول له اشرب سوائل دافيه وارتاح يا حاج. 3 ويكس لا احنا كده دخلنا في الاكيوت او كرونيك برونكايتس. 3 مانث لا ده احنا بنتكلم بقى في تي بي، بنتكلم في كانسر، بنتكلم في مصايب سودا. تمام. كده قلنا الباك جراوند. ندخل بقى في الامراض. طبعا انا مش هشرح الامراض كلها، ده يا دوب هقول حاجات بسيطه كده عن كل مرض، وانت طبعا قرات الكتاب واي حاجه تقف معاك ممكن تفتح اليوتيوب، ممكن حتى تفتح كتب الباطنه
واي حاجه ما انتش فاهمها هتسيب لي بس تعليق على الفيديو وانا ان شاء الله هرد عليك. تمام. اول واشهر مرض معانا هو الفيرال انفكشن. ده بيبقى جاي معاه سخونيه، مع سبيوتم خفيف كده، معاها اعراض برد غالبا، رشح وعطس والكلام ده. وهو ده اول سبب هنحطه في دماغنا ونحاول نثبته او ننفيه. لو احنا فاكرين كده لما كنا بنشرح الكلينيكال ريزونينج كنا حطينا وشرحنا الصداع، كنا بنقول اول واشهر سبب للصداع هو التنشن هيدك، وبدأنا نحاول نثبته او ننفيه. هنا برضه هنحط اول سبب عندنا الفيرال قف ونحاول نثبتها او ننفيها. ثبتناها وده اللي يحصل في اغلب الحالات، خلاص بنعالج على الاساس ده. ما عرفناش نثبتها نبدأ بقى ندور ايه السبب اللي ممكن يكون غير الفيرال قف. بس ما ننساش هنا الجنرال كونديشن بتاع العيان. هو سخن بس مش قوي، بيكح بس نفسه مرتاح، نفسه ما هوش سريع، ما هوش حاسس ضربات قلب او ضربات قلبه ما هيش سريعه. معنى اصح ما هوش كريتيكال، لا ده عيان داخل يضحك ويهزر، هو اللي جاي ياخد الدواء بنفسه. تمام. الجنرال لوك دي اهم حاجه، عشان كده ما ينفعش توصف دواء العيان من غير ما تشوفه. تاني مرض معانا من حيث الشهره هو الابر ايرواي كاف سندروم. من 100 سنه كده السندروم ده كان اسمه بوست نيزل دريب سندروم. كانوا بيعتقدوا ان السكريشن بتنزل من الباك اوف ذا نوز على الفارنكس، فتخلي الواحد يكح بالميكانيزم اللي قلنا قبل كده اللي هو الميكانيكال. لكن اكتشفوا بعد كده الكلام ده مش صح، لان في ناس كتيره بيبقى عندها بوست نيزل دريب لكن ما بتكحش، وناس ما عندهاش بوست نيزل دريب وبتكح. عشان كده غيروا الاسم، ولما كان محصور في البوست نيزل دريب خلوه امبريلا او يعني يشمل حاجات كتير ويسموه ابر ايروي كاف سندروم. السندروم ده لحد دلوقتي الميكانيزم بتاعه مش معروف، اتحط له ميكانيزمات كتيره، منها الالرجي ومنها الثيرمال تشينجز زي ما مكتوب عندها في الكتاب. كنت بقرا مقال بعنوان ابديت ان ابر ايروي كاف سندروم، فكان بيقول ان مثلا في اليابان ما عندهمش حاجه اسمها ابر ايروي كاف سندروم، عندهم حاجه اسمها اتوبيك كاف وحاجه اسمها ساينوبرونكيال سندروم. ثالث مرض معانا وهو في نفس شهرة الابر ايروي كاف سندروم، الا وهو الاكيوت برونكايتس اللي هو التهاب في البرونكاي. ده غالبا فيرال وساعات بيبقى بكتيريال، بس حتى لو بكتيريال غالبا ما بيحتاجش مضاد حيوي. عشان كده مش اي برودكتيف كاف واي حد بيطلع بلغم نقول له ايه اخضر ولا اصفر والكلام ده ونروح جايين مديله مضاد حيوي. الكلام ده ما هوش صح. ده حتى البكتيريال مش شرط دايما ان هو ياخد مضاد حيوي، لكن حسب الهيستوري برضه بتاع العيان، الجنرال كونديشن بتاعته عامله ايه والسن بتاعه. يعني الناس في السن الكبير في الاكيوت برونكايتس ممكن ياخدوا مضاد حيوي لان بنخاف يحصل لهم نمونيا. دول كده اشهر 3 امراض هيقابلوك في الصيدليه، ودول كلهم علاجهم سوائل دافئه ونومات هادئه مع مثلا انتي هيستامينيك وديكونجستنت. تمام. نيجي بقى للامراض النادره او اللي احنا مش هنشوفها كتير في الصيدليه، بس دي الامراض المهمه بقى. يعني من اول هنا هنخش في الكلام المهم. اول مرض فيهم اللي هو الكروب. بس قبل ما اشرح الكروب لازم اتاكد انك عارف الفرق ما بين 3 اصوات: القف والاسترايدور والويز. القف كلنا عارفينها. طب الاسترايدور، احنا عندنا انبوبه واسعه كده اسمها التراكيه، متفرع منها انابيب ده اضيق منها اسمها البرونكاي والبرونكيول. لو انا سديت التراكيه ديت او الانبوبه الواسعه دي من فوق، يعني upper airway obstruction، انا هسمع استرايدور. طب لو الانابيب الضيقه اللي تحت اللي في اللنج دي ضيقت انا هسمع ويز. اللي يهمني هنا هو الاسترايدور. الاسترايدور ده صوت انت بتسمعه بودانك، اول ما تسمع الصوت دوت اوعى تلمس العيان، على طول بتحوله الطوارئ. في الطوارئ بقى يعني بيقولوا للدكتور الامتياز في كتاب اوكسفورد، بيقولوا للدكتور الامتياز لما تسمع الصوت دوت على طول كول على نايب الانف واذن وكول على نايب التخدير. العيان ده لو انت حطيت بس تانج ديبريسور كده ممكن يحصل له رينجر سبازم والعيان ده يأرست ويموت منك. لازم اللي يفحصه دكتور انف واذن وفي وجود دكتور التخدير. طيب الكروب ده اسمه ايه؟ اسمه لارينجيو تراكيو برونكايتس. يبقى هسمع فيه استرايدور ولا ويز؟ هسمع فيه استرايدور. طبعا مش كل استرايدور مميت، لكن كل استرايدور محتاج تقييم من حد كلينيشن كويس. يبقى انا بمجرد ما اسمع استرايدور انا هحوله. هناك بقى دكتور الاطفال هيسمعه، هو اللي يقول انا عاوز انف واذن، انا عاوز دكتور تخدير. تمام. الكروب ده فيرال انفكشن بيجي في الاطفال اقل من 6 سنين، غالبا في فصل الشتاء. الكرونيك برونكايتس هتلاقوه في الكتاب عندكم، مش متكلمين عن كرونيك برونكايتس لكن متكلمين عن السي او بي دي او الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز.
السي او بي دي دوت بيتكون من حاجتين، حاجه اسمها كرونيك برونكايتس وحاجه اسمها امفيزيما. تمام. كرونيك برونكايتس يعني التهاب مزمن في البرونكاي. الالتهاب دوت هيضيق البرونكاي. طب ايه الفرق بينه وبين الاكيوت؟ الاكيوت نفس اللي بيحصل في الكرونيك، بس حاجه لمده اسبوع وبعد كده الالتهاب ده بيروح وكل حاجه بتروح ترجع لطبيعتها. لكن الكرونيك دوت ده راجل مدخن بقاله سنين، التدخين دوت عمال يضيق في البرونكاي، تضيق ما بترجعش تاني. طب لما البرونكاي دي تضيق هسمع سترايدر ولا هسمع ويز؟ هسمع ويز اكيد. طب الانفيزيما باختصار معناها هواء في الرئه. الالفولاي الفواصل اللي بينها بتروح وبتبقى كأنها الفولاي كبيره كده، الهواء بيتحبس فيها، فبتقل قدره الرئه ان هي تعمل جاز اكسشينج والكلام ده. وانت ممكن لو بحثت على اليوتيوب كده هتلاقي انيميشن كويسه جدا هتفهمك ايه الفرق بين الكرونيك برونكايتس والانفيزيما. اللي هم من الكرونيك برونكايتس والانفيزيما الاتنين دول مع بعض بنسميهم سي او بي دي. السي او بي دي دوت عيان كبير في السن، غالبا راجل مدخن، ممكن بقاله 30-40 سنه. كل المدخنين اخرتهم سي او بي دي. عشان كده لما تيجي تكلم عيان تقنعه يبطل تدخين لازم تفهمه الكلام ده. هو دلوقتي عمال يدخن ومش حاسس ان في حاجه بتحصل، بس بعد 40 سنه هيبقى سي او بي دي، وهتشوفه بقى جايلك الاستقبال ازاي وهتبقى حالته ازاي. واحد بيحارب عشان يتنفس. كتير منهم لما توصل مثلا ل50 ولا 60 تلاقيها بطلت تدخين. تمام. تيجي تساله يا حاج انت بتدخن؟ يقول لك لا. لازم برضو تاكد عليه. طب انت كنت بتدخن قبل كده؟ يعني تهنيك وراه لحد ما تعرف. لو هو راجل بقاله 40 سنه بيدخن وبعد كده بطل تدخين، يعني على دخول اسامه محمود انت بطلت ليه بقى؟ يعني ما خلاص اللي حصل حصل. بعد كده البرونكيال الازمه، وطبعا كلنا عارفينها، ودي اشهر مرض بيسمع فيه لويز. هو برضو البرونكاي بتضيق وكل حاجه، لكن بتختلف عن السي او بي دي. دي ليها ميكانيزم تاني. تمام. وفي ناس ساعات بقى عندهم السي او بي دي والازمه مع بعض. لازم نفتكر هنا ان الازمه ممكن تيجي في صوره قف، خصوصا في الاطفال. تمام. بعد كده النمونيا او الالتهاب الرئوي. احنا كل الاسباب اللي قلناها قبل كده ديت احنا لسه كنا في الايه، في التراكيه، في البرونكاي. لا دلوقتي بقى النمونيا دي احنا كده دخلنا في الرئه نفسها. تمام. طيب هعرفها ازاي؟ زي ما هو كاتب عندنا كده، بس انا عاوزك تركز على قوي على كلمه هاي فيفر. ماشي. بريسلسنس، مش عارف ياخد نفسه او نفسه سريع. تمام. تالت كلمه واهم كلمه patient will be unwell. العيان كده شكله مش مريح. تشوف طفل ولا تشوف اي حد شكله مش مريحك، يعني خلاص ده مش بتاعي. تمام. ده يتفحص كويس، يتعمل له اشعه، المهم يتشاف. لازم يبقى عندك النظره دي، البيشنت ويل ولا انويل. شوف مثلا ده الجوريزم من كتاب اسمه decision making in pediatric، مقسم القف 4 حاجات. مايلد، وده يقول لك ايه، اديله سوائل دافيه. تمام. مودريت، يعني ده بقى يتفحص، وده اللي ممكن ياخد دواء، ممكن ياخد انتي بايوتيك مثلا اورال ولا حاجه. تمام. سيفير دوت يتحجز في مستشفى. فيري سيفير ده يخش الاي سي يو، يخش العنايه. بعد كده الاي سي انهبيتور، ودي مجموعه ادويه بتستخدم في علاج الضغط، ممكن تسبب قف لبعض الناس، تقريبا 5% من الناس، وملهاش علاقه. يعني ممكن بعد اسبوع تعمل له قف، وممكن بعد سنه تعمل له قف، وتبقى المجموعه كلها بتعمل قف. يعني مينفعش تغير الدواء في نفس المجموعه، يعني كابتوبريل زي ايزابريل زي كلهم حاجه واحده. تمام. نيجي بقى للامراض النادره. هي مش كلها نادره، بس ممكن يكون مقصود نادر انك تشوفها في الصيدليه. مثلا الهارت فيلير، هو حاطه هنا very unlikely. هوريكم دلوقتي differential diagnosis حاطط فيه الهارت فيلير في الكومن كوزز اوف كاف. الجرد مثلا او الجرد دوت ما هوش نادر، بس ممكن مقصود ان هو نادر يجي في هيئه الكف. تمام. هارت فيلير نحفظ فيه 3 كلمات: ديزنيا يعني صعوبه في النفس، خصوصا مثلا مع المجهود، مع طلوع السلم يجيله قرشة نفس. اورثوبنيا يعني ما يعرفش ينام كده فلات، لازم يحط كم مخدة تحت راسه. تقوله بتحط بتنام على كم مخدة يا حاج. تمام. باروكسيزمال نوكترنال ديزنيا يعني يقوم من النوم على قرشة نفس. تمام. غالبا الكحة بتاعته بتبقى فروسي، يعني زي رغاوي. بينك تنجد يعني معرقة بلون وردي كده. تمام.
ده على طول تعمل لها ريفير. البرونكيكتيزيس ده باختصار ان البرونكاي وسعت بس راهلت، ما قدتش قادره تطرد السبيوتم والسكريشن، فالسكريشن اتراكمت وبدا يحصل عليها بكتيريال انفكشن. اي نعم هي وسعت بس في الحقيقه هي ضاقت بسبب السبيوتم والسكريشن اللي فيها. يعني البرونكيكتيزيس والسي او بي دي والبرونكيال ازمه التلاتة بيسموا obstructive lung disease. تيوبركلوزيس او التي بي او السل ده نحفظ فيه 3 كلمات: ويت لوس يعني نقص في الوزن، نايت سويت يعني عرق بالليل، فيفر. تمام. المرض دوت يعني من اخطر الامراض ومن اصعب الامراض في تشخيصها. انت ساعة ما تسمع كلمة ويت لوس ونايت سويت، الكلمتين دول بالذات مع اي حد على طول فكر لا في تي بي لا في مالجنانسي، يعني لا في تي بي لا في كانسر. تمام. بتشخص ازاي؟ فدي قصة تانية. الناس فاكرة ان هيعمل سبيوتام كلتشر يلاقي فيه تي بي يبقى هو كده تشخص تي بي، ملقاش تي بي يبقى كده خلاص استبعد التي بي. الناس اللي بتحضر بقى مرور الاساتذة الكبيرة زي الدكتور حافظ والدكتور الفي هتلاقي حالات كتير يبقى تشخيصهم تي بي، يعملوا كلتشر مفيش حاجة ظاهرة، ممكن يعملوا مرة واتنين وتلاتة لحد ما يظهر، وساعات برضو مرة واتنين وتلاتة ما بيظهرش، ويبقى التشخيص الوحيد بتاعه ان هو يدي علاج التي بي فالمريض يتحسن. تمام. ويبقى كده اثبت ان ده تشخيص. بعد كده الكانسر، وده غالبا بيبقى ميل وبيبقى كبير في السن وغالبا بيبقى مدخن. تمام. بيبقى معاه برضو ويت لوس او بنسميها توكسيك مانيفستيشن. بيقولوا cough is the most common symptom of lung cancer. عشان كده اي عيان يكح اكتر من 3 اسابيع خصوصا بقى لو معاه ريسك فاكتور ده على طول ريفير. اضعف الامان يتعمل له اكس راي، ممكن اكس راي ما تظهرش يتعمل له سي تي. النيموثوركس انا قلته قبل كده، ده زي ما احنا شايفين بالصوره كده، العيان اللنج بتاعته اتطبقت، الهواء عمال يتجمع حوالين الرئه ويضغط لحد ما خلى اللنج كولابس. تمام. وده طبعا emergency. لنج ابسس ده غالبا بيبقى مع ناس كبيره في السن، بيبدأ بنون برودكتيف كاف مع بلورة جبين. بعد كده ممكن يبقى فيه سبيوتم ريحته وحشة جدا، ممكن الفيفر والماليز والحاجات بتاع السن اوف انفكشن دي تبقى موجودة برضه. تمام. النوكارديزيس دي حاجة نادرة جدا بس غالبا الأعراض بتاعتها شبه التي بي، فانت لما يجيلك اللي هو نايت سويت ولوت ويت لوس والكلام ده، فلما يجيلك انت هتفكره تي بي ايا كان يطلع ايه، بس المهم انت هتحوله. تمام. جيرد او جورد، انا قلت وانا بشرح الميكانيزم اوف كاف لما كنت بتكلم عن الاريتانت ان هو ممكن يكون من جوه زي ال HCl كده لما يطلع، وقلت هو نادر ان يحصل كاف من غير ما يكون فيه السيمتوم بتاع الجيرد. لكن الجيرد نفسه ده مرض مشهور، ناس كتير يقولك انا جاي عندي حرقان وحموضه في صدري، ده حاجه مشهوره. طيب هل دي بس الاسباب؟ الجواب لا، في اسباب كتير جدا احنا ما قلناهاش. حتى ترتيب الاسباب حسب الشهره بتاعتها مختلف. هنا مثلا حاطط الجيرد والتيوبركلوزيس والنمونيا، كل ده حاطه في الكومون كوزز اوف كاف. تمام. هو مش كومون في الصيدليه لكن كومون في عياده الدكاتره وفي المستشفى. تمام. حاطط برضو ليفت فنتريكولار فيلير والدراجز زي البيتا بلوكر والاسبرين، دول تبع الكومون برضو. في الاوكيجنال يعني اقل شهره حاطط حاجه اسمها بلور افيوجن، ده احنا ما اتكلمناش عنه. حاجه اسمها ووبين كاف ما اتكلمناش عنها منها حاجه مهمه. اكتر حاجه بتميز الووبين كاف ديت ان هو يقولك الواد قاعد يكح لحد ما يرجع، بتبقى كحه عنيفه جدا بتزيد بالليل ممكن تستمر ل100 يوم. بعد كده رير كوزس، منها مثلا الانهيلد فورون بودي، دي بيقول عليها رير لكن انت ممكن تقول دي حاجه كومن في الاطفال اصلا. يعني انا شفت حاله جايه في الجراحه، اهلها بيقولوا ان هي بتكح كتير، طفله يعني بتكح كتير وشكين ان هي بلع حاجه. لما عملنا اكس راي لقيناها بلع يجي 50 حاجه، حتى سميتها في اليوميات كده الطفله الحصاله. طيب الطفله دي لو كانت جات لك اهلها بيشكوا ان هي عماله تكح بس مفيش ما يعرفوش ان هي بلع حاجه، يعني مفيش الهيستوري دوت، هتشخصه ازاي؟ بعد كده الانترستيشال لانج ديزيز، ده تحفظ فيه حاجه واحده بس، واحده ست كبيره ومربيه طيور او واحده شغاله في مصنع مثلا غزل ونسيج. في برضو ميديكيشن ما قلناش قبل كده، الاير ووكس او لو في فورم بودي في الاير ده ممكن يعمل كف، يعني واحد حاجه في ودانه تخليه كح.
في غير كده خالص سايكوجين القف، حاجة نفسية تخلي الواحد يكح. انا شفت حالات زي كده في النفسية، كانت بنت 30 سنة تقريبا، كل ما تتكلم كلمتين يجيلها حاجة زي الزغطة كده. معرفش هل دي هي الكف اللي هو بيقولها ولا حاجة تانية، بس اللي اقصده ان النفسية يعني دي جزء لا يتجزأ من البطن. في سبب كمان نسينا نقوله مع انه سبب مهم جدا ولازم نستبعده في اي حالة اكيوت قف، الا هو البلمونري امبوليزم، اللي هو جلطة بالرئة. ده غالبا واحد مثلا قاعد في السرير بقاله فترة، واحد بعد عملية مثلا، او واحد قاعد بيقعد كتير، جاله مثلا جلطة برجله اللي هي الدي في تي دوت. لما يجيلك يقولك يجيلك بكف وديزنيا والكلام دوت، لازم على طول استبعد البلمونري امبوليزم. في سبب كمان بشوفه كتير في الوحدة، تجيلك الأم بتشتكي إن الواد بيكح، تيجي تفحصه تلاقي الواد عنده تونسولايتس. ممكن يكون هو قصده إن التونسولايتس دي جزء من الفيرال كف، لكن يعني بيقول إن التونسولايتس سبب مهم من أسباب الكف. تمام. طيب الناس كلها بقى تصحصح معانا دلوقتي، هنتكلم في الريد فلاجز أو الحاجات اللي لو شفتها في العيان لازم على طول تحوله. أول حاجة شيست بين، يعني وجع في الصدر. تاني حاجة هيموبتيسيس، إنه يكون بيكح دم. تالت حاجة بين انسبيريشن اللي احنا بنسميه باللورتيك شيست بين، ان هو وجع مع لما يجي ياخد نفسه يحس بوجع. رابع حاجة الويز او شورت نوس اوف بريز، يعني التزييق صدره بيزيق او في ضيق في النفس، او ممكن تقول نفسه عالي، او ممكن تقول برضه معاه الاسترايدور. كل الحاجات دي كلها معناها ان في سينستر باثولوجي، يعني في مصيبة، يعني في ده ممكن بقى يكون بالمونري امبوليزم، يكون تي بي، يكون كانسر، يكون بلوى سودا. تمام. او انه يكون سيفير كيز اوف سيمبل فيرال انفكشن، يعني احنا بنقول فيرال وحاجة بسيطة والكلام ده، بس ان احنا لازم نبقى عارفين برضو ان الفيرال ممكن يموت. تاني حاجة بيقول لنا لو الكحة قعدت اكتر من 3 اسابيع، او لو الكحة كل شوية تتكرر، في الحالة ديت هو بيقول ان الموضوع ما هوش اكيوت بقى، الموضوع عاوز يتعمل له انفستيجيشن وفحوصات، تتعمل له اكس راي، وممكن يتعمل له سي تي، وتعمل له حاجات تانية. تمام. بعد كده بيقول الديبليتيتنج سيمتوم ان إلدري، يعني الراجل الكبير في السن اللي شكله مش مريحك، اللي شكله كده تعبان او منهك او مرهق، الراجل دوت لازم تحوله لسببين. اول سبب ان هو عرضة اكتر للكومبليكيشن، يعني ممكن يكون عنده نمونيا، ممكن يكون عنده تي بي، ممكن يكون عنده لانج ابسس زي ما احنا قلنا الكلام ده كله. والسبب التاني انه ممكن يكون عنده الكلام ده، عنده نمونيا مثلا، وتلاقي الفيفر مش ظاهره معاه. يعني مثلا يقولك في الابنورمال بين، لو راجل كبير في السن والبين استمر 6 ساعات متواصله، ده الراجل ده ممكن يتفتح. ليه؟ مع ان الالم ما هوش شديد قوي، لان الناس الكبيره في السن احساسهم بالالم بيقل، والظهور الاعراض عليهم بتقل جدا، فانت لازم تحرص منهم قوي. اخر حاجه بيقول لنا القف اللي بتيجي بالليل في الاطفال ومستمره، دي لازم نحولها. ليه؟ لان زي ما احنا قلنا البرونك الازمه ممكن تيجي في الاطفال في صوره كف. الفصل الثالث: ما يخاف منه إذا استمر أكثر من أسبوعين. سعالوه لو يستمر لنصف شهر فاعتبر، لو وزناه سيفقد بالليل قطر يوجد. لو وزناه سيفقد بالليل قطر يوجد، أي عراق يا صاحبي، فإنه في الغالب شيء خطير كالورم، وربما شيء أهم أي أنها نفسية آتت تنفسية. الابيات دي كنت كاتبها من منظومه ريد فلاجز لكتاب اوكسفورد جنرال براكتيشنال، وهنا بيقول ان الكحه لو قعدت اكتر من اسبوعين وفي ويت لوس او نايت سويت، تخاف ان يكون مثلا حاجه خطيره زي الورم. وربما شيء اهم، يعني شيء اهم من الورم، يعني في حاجات تانية برضو زي الورم كده ومهمة لازم نستبعدها، او اهم يعني اهم نفسيا، حاجة نفسية يعني. الالجوريزم ان شاء الله هنشرحه الاسبوع الجاي مع التريتمنت. شكرا.
فأخطار الأمراض لها علاج قاضي، لو أنها قد شخصت مبكرا فعولجت.